السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنطلقوا لواحد الدرس في الرياضيات اللي هو نظمة معادلتين من الدرجة الأولى بمجهولين. عندي هنا جوج الأمثلة غنخدموا عليهم. عندي هنا إكس ناقص إكراك تساوي 1. هذه المعادلة الأولى. عندي إكس زائد إكغيك تساوي 3. غنخدم بطريقة التعويض. إكغيك تساوي 3 ناقص إكس. هاد 3 ناقص إكس غنعوضها في المعادلة الأولى أيضا في 1. عندي هنا في 1 في المعادلة رقم 1 غنعوضها. غادي نعمل إكس ناقص إكغيك غنعوضها ب3 ناقص إكس تساوي 1. هذه غنخليها إكغيك تساوي 3 ناقص إكس. عندي إكس ناقص، هنا غنشر يعني غنحل هاد القوسين غتجيني هي ناقص 3 ناقص مع ناقص إكس غتجيني هي زائد إكس تساوي 1. هذه في 1 المعادلة رقم 1. إكغيك تساوي 3 ناقص إكس دايما غنمشي بها هكذا. هنا عندي إكس زائد إكس تساوي 2 إكس ناقص 3. لا غادي نعمل 2 إكس، هاد ناقص 3 غادي نرجعها هنا. إكس زائد إكس هي 2 إكس تساوي 1 ناقص 3 هي 1 غترجع زائد 3 حيت غنحولها من هنا لهنا. هذه في 1. عندي هنا إكغيك غتبقى هي 3 ناقص إكس. عندي هنا 2 إكس تساوي 4 وعندي إكغيك تساوي 3 ناقص إكس. عندي هنا 2 إكس تساوي 4 و إكغيك تساوي 3 ناقص إكس، يعني إكس تساوي 4 على 2 تساوي 2 و إكغيك تساوي 3 ناقص إكس. دابا إكس تساوي 2 غنعوضها هنايا. إكس تساوي 2 باش نلقى إكغيك. إكغيك تساوي 3 ناقص 2. إذا إكس تساوي 2 و إكغيك تساوي 1. إذا حل النظمة هو 2 إكس هي الأولى غنكتبوها 2 هاد إكغيك 2 1. هادي سالات ماشي عندي النظمة الثانية اللي هي 4 إكس زائد 3 إكغيك تساوي 20 و 2 إكس زائد إكغيك تساوي 9. حتى هي غنخرجها بالتعويض. 4 إكس زائد 3 إكغيك تساوي 20. هذه مع 1. عندي 2 إكس زائد إكغيك تساوي 9 يعني إكغيك
تساوي 9 ناقص 2 إكس. المعادلة الثانية، عندي غنعوض هاد إكراك هنايا في واحد، عندي هنا في واحد. المعادلة الأولى غنعوض هاد إكراك هنايا هي 4 إكس زائد 3 في 9 ناقص 2 إكس تساوي 20. عندي إكراك تساوي 9 ناقص 2 إكس في الثانية، المعادلة الثانية. عندي 4 إكس غنشر هي زائد 3 في 9 هي 27 زائد 3 ناقص 2 إكس هي ناقص 6 إكس تساوي 20. هذه في الأولى. في الثانية غنخليها هي تساوي إكراك تساوي 9 ناقص 2 إكس، المعادلة الثانية. عندي 4 إكس ناقص 6 إكس هي ناقص 2 إكس تساوي 20 زائد 27 غترجع ناقص 27 هي 20 ناقص 27. عندي إكراك تساوي 9 ناقص 2 إكس. هذه في المعادلة الأولى وهذه في الثانية. ناقص 2 إكس تساوي 20 ناقص 27، يعني ناقص 2 إكس تساوي ناقص 7. 20 ناقص 27 هي ناقص 7. وعندي إكراك تساوي 9 ناقص 2 إكس. إذن إكس هنا تساوي ناقص 7 على ناقص 2، يعني 7 على 2. و إكراك تساوي 9 ناقص 2 إكس، يعني 9 ناقص، دابا غنعوض إكس ب7 على 2، 9 ناقص 2 في إكس. إكس هي 7 على 2. إذن إكراك تساوي هنا إكراك إكس تساوي 7 على 2 و إكراك تساوي 9 ناقص 2 في 7 على 2 هي 2 مع 2 كتمشي كتبقى لي هي 9 ناقص 7. 2 في 7 على 2 هي 7، حيت 2 كتمشي مع 2، هذه كتمشي مع هذه. إذن إكس تساوي 7 على 2 و إكراك تساوي 9 ناقص 7 هي 2. إذن حل النظمة هو الزوج إكس هي الأولى 7 على 2، إكراك هي 2. صافي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا على